الطلاق مش نهاية، دي بداية جديدة. بس لو معرفتيش حقوقك اللي بعد الطلاق حياتك كلها تتحول لكابوس كبير. عارفة ان في 5 حقوق اساسية كفلها القانون للمطلقة؟ اول حاجة اجر الحضانة للي معاها اطفال. قانون كفل اجر الحضانة هنا عشان بتسقط النفقة الشخصية او النفقة الزوجية بمجرد الطلاق. تاني حاجة المؤخر بيكون قيمته موجودة في قسيمة الزواج. تالت حاجة نفقة العدة بتتحسب على اساس 3 شهور من النفقة الزوجية اللي اتحسبت لك قبل الطلاق. رابع حاجة نفقة المتعة، وده بيبقى تعويض عن سنين الزوجية. بيتحسب ازاي؟ بيتحسب على اساس مدة الزوجية. لو مدة الزوجية صغيرة ممكن يتحسب 2 اقل حاجة. لو مدة الزوجية طويلة ممكن تتحسب 5 سنين من نفقة الشخصية او نفقة الزوجية اللي اتحسبت لك قبل الطلاق. خامس حاجة حقوق الصغار، مأكل وملبس بدل فرش وغطاء، وممكن تطالبي بمصاريف تعليمهم وكمان مصاريف علاجهم. ممكن تطلبي مصاريف الولادة، كمان تطلبي اجر مسكن، او ممكن اللي انت تتمكني منفردة من مسكن الزوجية، وكمان ممكن تطلبي اجر خادمة ولعب اطفال وبدل حلاقة. كل حقوق الصغار ممكن تطالبي بيها خلال مدة 15 سنة سابقة عن الدعوة. اهم حاجة نثبت ان الاب ما بيصرفش عن اولاده. لو انت هتتعرضي لموقف زي ده هتتمسكي بحقوقك ولا هتسيبيها؟ اكتبوا لي في الكومنتات.